السلام عليكم. غنكمل الهضره ديالي والبريزونطاسيون ديال فين نبيعو. مازال كنهضروا على فين نبيعو على لوروب والامريك. او بالنسبه لوروب حنا شنو كنا كنديرو هي كنجيبو السلعه من الشينوا. عندنا سورسين ايجنت كيجيب لنا السلعه في هذاك وكنحطوها في الدوله اللي بغينا نبيعو فيها. اوكي، هذا لا يعني انك تقدر تحط السلعه في فرنسا وتبيعها في اسبانيا، ولا تحط السلعه في الطاليان وتبيعها في الالمان. هذه كامل ممكن. اوكي، احنا بالطريقه اللي خدمنا مع هذوك لي فيلمنت سنتر هو كل دوله كنحطوا فيها ستوك ديالنا. انا كنصحكم زعما بو الدراري يلاه بداو تعزلوا دوله وحده. لا كنتي ساكن في اسبانيا بدا في اسبانيا ومن بعد اسي الدول الاخرين. لا كنتي في الطاليان بدا في الطاليان وبدا في الدول الاخرين. نفس الحاجه في فرنسا كاش اون ديليفري. كاش اون ديليفري في فرنسا سميتو paiement contre remboursement je pense. Oui c'est ça. alors ما نعرفش سميتو في اسبانيا. وواحد القضيه بغيت نقول لكم وفكرني واحد في الاول قلت لكم على الطاكس كاين قضيه معقده. اوكي، ولكن بغيت نعطيكم الفكره ديال كومون سا سباس لي تاكس. اون فيت سورتو كنقول الطاكس هو تي في ا في اي تي في الدول. واحد الدري تلميذ ديالنا هو اللي فكرني حيت جو بونس ما عطيتش الديتاي بزاف. هو ان في كل دوله عندك واحد ترونش. نقولوا لا انت كنتي في الطاليان اوكي وبديتي تبيع في الالمان، غتقدر تبيع عادي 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 حتى توصل لواحد الحد. واحد الحد نقدروا حسب الدوله يقدر يكون 100,000 اورو في الالمان، يقدر يكون 60,000 اورو في فرنسا و40,000 اورو في اسبانيا. الوغ حسب الدول لا فتيهم عاد كتسجل في الطاكس ديال الدوله ديال ديك الدوله. واخا نتايا في الطاليان وبعتي في الالمان الوغ غتبيع حتى ل 100,000 اورو. وصلتي 100 اورو خصك تسجل في الطاكس وتسجل في التي في ا وتبيع ديك وتخلص التي في ا في ديك الدوله. اوكي، هادشي كوميم سي اون زون غريز حيت حساب شنو باغي ديكلاري شنو اللي كديكلاريش حساب زعما سي با ستريت فورورد. باقي القضيه معقده زعما باقي كاين فين تلعب بلي تاكس هنا. ماشي بلي تاكس بالتي في ا. مي انا ماشي اكسبير زعما خصكم تلقاو شي اكسبير ان شاء الله كاملين الا فتوا لحد 100,000 اورو هنا 60,000 اورو في الدوله 60,000 اورو غيكون عندكم الفلوس بوغ تخلصوا شي واحد باش اوبتيميزي لكم هادشي كامل. اوكي، بالنسبه لوروب والامريك شنو قلنا؟ الا كنتي تبيع برودوي ديال الشينوا غتجيب سورسين ايجنت الطياره يحط لك داكشي في ستوك. اوكي، نورمالمون سورسين ايجنت هو اللي يتكلف بالديوانه بكلشي ماشي انت. وعندنا لي كونتاكت ديال سورسين ايجنت اللي يقدروا يديروا تسهيلات في هادشي. مي انا كنصحكم زعما الا كنتو تبداو واش تقدروا تلقاو ديك البرودوي ديال الشينوا في البلاد ديالكم بحال في تشاينا تاون ديالكم. هادشي هي البريوريتي. ما خصكمش ما تحتاجوش تجيبوا من الشينوا. بحال في اسبانيا حنا سمعنا باقي ما خدمناش مي يلاه سمعنا ان علي اكسبريس تحل. واش تقدر تشري برودوي من علي اكسبريس بنفس الثمن اللي كيتباع في الشينوا ولا وقيلا 2 ولا 1 اورو غالي وتبيعو اونلاين؟ بوتيتر هادشي خصو يتجرب. الوغ بالنسبه لهادشي لوروب كما قلت لكم فوكس وتركزوا انكم تلقاو البرودوي الداخل في الدوله اولا قبل ما تبداو تشدوا التعاقدات ديال الشينوا جيب من الشينوا. وهذا ثاني حاجه هما اللي كنتو تبيعوا السوبليمنت والكوسميتيك في اوروب ولا في امريكان. هذه اسهل حاجه تسورسيه في تما. غتمشي لجوجل دير برايفت ليبل سوبليمنت برايفت ليبل كوسميتيك. ونوريكم مثال هنا. تاك اوكي private label products to sell نديرو UK في الانجليز. اوكي product best price to Amazon private label. هادو كاملين كتقدروا تشريهم ويديروا الماركات ديالكم. الوغ نشوفوا حنا private label product to sell in USA cosmetic. اوكي برايفت ليبل. انا نعطيكم مثال باش تقدروا تدخلوا اون ديتاي في هادشي كامل. not this. okay we manufacture cosmetic products using 100 personal ingredients. اوكي هادشي كامل عندهم كلشي لي سيرتيفيكيشن. كتمشي وكتقول لهم يعطيكم مثال لو كاتالوج كتسول الكاتالوج وتلقى برودوي ديال التجاعيد برودويات ديال تلقاهم حتى عندهم حتى اركان. اوكي بلا ما تخصك تجيبو في المغرب. نشوف هذا سكين كير فيتامين
كلشي هادشي ديال السوبليمنت والكوسميتيك موجود في اوروب ولا في امريكان، ما تحتاج تجيبو من الشينوا. اوكي، وتقدر دير الماركه ديالك وتبيعو. بيان سور هادو شنو هما اللي كاينين، يطلبوا لك زعما المينيموم كوانتيتي وداكشي، مي بون هادشي كامل نقدروا ندخلوا ليه في الديتاي الا كنتم ريدي وكان عندكم اكسبيريونس. مي اول حاجه تقدر كنصحكم بداو بشي حاجه اللي عارفينها. اوكي، حنا دابا ولات عندنا اكسبيريونس، ما بديناش في السوبليمنت وفي الكوسميتيك، مي ولات عندنا اكسبيريونس كنعرفوا كيفاش نعزلوا برودويات، كيفاش نتيستيهم، ولكن هادشي كامل نعلموكم فيهم. مي كنقول كما بغيت الفكره اللي بغيت نوصل لكم ان بالنسبه لوروب والامريكان لا قدرتوا تجنبوا تجيبوا من الشينوا وتلقاو شنو هو لي سورسين ايجنت في اوروب وتما وفي تشاينا تاون ديالهم وفي دوك المحلات ديروها. لا ما قدرتوش وجربتوا البرودوي وخصكم تجيبوه من الشينوا، ماشي مشكل، هذاك حتى هو تقدر دار. ثاني حاجه الكوسميتيك والسوبليمنت ما تحتاجوش تجيبوه من الشينوا، تقدروا تلقاوه في البلاد اللي ديالكم في اوروب في اي دوله في اوروب، في زعما الطاليان فرنسا، هذا تلقاو دي برودوي زعما ديال البرايفت ليبل ديروا ماركه ديالكم. ما بغيتوش ديروا برايفت ليبل وما يديروا لكم برودوي اللي بغيتو بالكومبوزيسيون اللي بغيتو. نفس الشيء في امريكا، اسهل حاجه هي تلقى برايفت ليبل كومباني. وفي امريكان شنو اللي ساهله في امريكان، كاين شركات اللي تقدر تشريها بوحده هما كيلصقوا لك الماركه وكيلصقوا لك المنتج والماركه وكيصيفطوه ليك انت، خلص الواحد وملي كدير لك تديرو كاشون ديليفري ولا كيوصل ليك، ومن بعد لك تبيعو في اي دوله كتصيفطو نتايا، ما خصكش تشري ستوك لا والو. وهذا عندي اكزومبل، عندي الكاتالوج دابا نهضروا عليه في الديتاي بلوس لا كنتو فريمون مهتمين بهذا المارشي هذا. اوكي الدراري، الوغ ريكاب ثينكس تو دو في الويك 1. سالينا الويك 1، نتمنى ان كلشي مفهوم، والجول ديالنا من بعد هذا الويك 1 هي كاملين خصنا نلقاو برودوي اللي نبيعو، كاملين خصنا نلقاو برودوي اللي نبيعو. خصكم تحددوا الكاتيجوري ديال البرودوي اللي تبيع، منين تسورسيوه وفين تبيعوه. الوغ نرجع للتريلو ديالي ونوريكم شنو هي فين وصلنا دابا. اوكي، الوغ شنو هضرنا اليوم هي find where to sell the product، ونديرو دوين توداي. وهادشي كامل ما عمرو ما يكون ضن، يولي ارجع لدوين، حيت ما عمرك ما كتساليه، ديما كتلقى برودويات ديما سميتو. الوغ شنو بغيتكم تعلموا اليوم ولا تعلموا هاد السيمانه من الاخر، هي حنا فهمنا ديجا understand the COD process ديما كنفهموه، understand what is a winning product فهمناه. اليوم شنو نتركزوا هي نعزلوا الكاتيجوري ديال البرودوي اللي بغينا في دوك لي 4 كاتيجوري اللي فصلنا، اما دروب شيبين برودكتس، فايرال برودكتس ديال دروب شيبين ديال فيسبوك، اما الكوسميتيك، اما السوبليمنت، اما الارتيزانا. اوكي، ونعرفوا find where do you want to source the product، خصنا نفهموا منين فين نلقى هذا المنتج، واش نشريه من المغرب، واش نشريه من البلاد اللي فيه انا، كنت في قطر، كنت في فرنسا، في اسبانيا، في الطاليان، اوكي، ولا خصني نجيبو من برا، ونزل فين باغي نبيع البرودوي. انا كنت ساكن في اسبانيا، واش نبيعو في اسبانيا، ولا نبدا نبيع في الخليج ونجيب من الخليج، ولا انا في المغرب ونبيع في الخليج، ولا انا في الخليج وخصني نجيب برودويات من الشينوا ونبيعهم في الخليج نسون. هاد ثلاثه اللي خصنا نعرفوا في الويك 1، وهذا الشيء اللي خصنا نساليو منه الويك 1. ونتمنى ان كلشي لي الدراري اللي معنا في الجروب نوصلوا هاد لوبجيكتيف هاد السيمانه، وان شاء الله الجروب الا كان عندكم شي اسئله طرحوهم في الجروب، ونجاوبوا ان شاء الله السؤال بسؤال في اللايف، ونجاوبوا الاسئله في اللايف حتى هما. الوغ شنو كننصحكم هي ما تسناوش اللايف توجدوا الاسئله، بداو توجدوهم دابا، حيت في لا بروميير بارتي ديال اللايف نجاوبوا على الاسئله اللي تكتبوا لينا في الجروب، وان شاء الله نزيد في انا كنكوديو مع الديفلوبر ديالنا واحد لي كومنت سيكشن تحت من كل فيديو. اوكي، وكلشي لي ريسورس ولي سيت انترنت اللي صيفط يكونوا في لا بلاتفورم. اوكي، بارك الله فيكم، ونشوفكم السيمانه الجايه مع ويك 2. باي.